السلام عليكم، ان شاء الله يلقاكم dans la vidéo في احسن الاحوال. اليوم درنا مع بعض الكاطو اللي ما يطيبش، كاطو بدون فرن، حلوى بدون فرن ما تطيبش، تجي شكلها شباب، ذوق تاعها شباب، بنينه، فيها مقادير، كاع المقادير تاعها بنان وشابين، باينة بلي باغي تجي بنينه. شوفوا الشكل تاعها كي دايرة، تخدم بهذاك ال moule اللي نضغطوا عليه ويخرج هذا الشكل. شوفوا الشكل تاعها يهضر على نفسها. حلوة تحمر الوجه، ديريها في وقفه ما تشدش اليد، كيما في الصيف وكل شيء بغى تساعدك بزاف. هذا النوع تاع الحلويات ما يذوب، ما في شوكولا ما والو. شو تبعوا معايا الفيديو حتى الاخير باش تدوا الوصفة والمقادير. نبداو بسم الله في المقادير. المقادير شي عندي عبر ونص تاع كاوكاو، اي مقدار تبغي ديريه ديريه. عبر ونص تاع كاوكاو، عبر تاع كاليطه مطحونه ولا صابلي مطحون، وثلاثة عبار تاع génoise. génoise نطيبها ونطحنها، متفاهمين. عندي 3 جينواز مطحون طايب ومطحون. عندي عبر واحد مقدار تاع بيمو مطحون ولا gâteau sablé مطحون، وعبر ونص تاع كاوكاو مطحون. درت رشه تاع الملح ما بانش في la vidéo، و la vanille، ديروا مغرف كبيرة تاع la vanille. نخلط مليح وديروا تاني حلوة الترك. انا درت حلوة الترك parce que بصح ما بانتليش، ما الفيديو تقطع لي المقطع تاع حلوة الترك تقطع. المهم ديروا حلوة الترك باش تعطيكم بنه شابه. ونخلطها بال toffee caramel ولا بال ganache ولا بهذيك chocolat à tartiner، مهم كيما تبغي تزيدي لها تاني شوكولا، تبغوا زيدوا كيما تبغوا. المقادير انا عطيتكم هادو المقادير، نتوما لعبوا في الوصفة كيما تبغوا. نخلط مليح المقادير ونزيد زوج مغارف كبار تاع دهان، ولا عندك كريمة زبدة ديري كريمة زبدة، زوج مغارف كبار تاع دهان، ونخلط مليح الدهان les margarines ونعجنها هاي حتى تولي لي عجينه طرية. نبدا نزيد غير بشوية حتى تولي لي عجينه طرية. المكسرات تاني تبغوا تبدلوا المكسرات، ديروا لوز، ديروا اي حاجة عندكم. شوفوا نديرها عجينه طرية خاطر من بعد بغيت تشرب باش تقعد لنا toujours طرية. كون نديروها ناشفة ما تجيش شابه، نديروها طرية نتوما باش تساعدكم في الخدمة. ضغطوها بلاستيك وديروها في الفريجيدير في الثلاجة تحت واحد نص ساعة ولا. انا خدمت بها direct. عندي هذا الطابع بغي نخدم به اليوم، نتوما تطبعوا باي طابع كيما تبغوا، طابع اللي يكون عندكم خدموا به. انا درت بهذا الطابع، درت بلاستيك. باغي ندير لكم زوج طرق، باغي ندير لكم بالبلاستيك كيما هكا alimentaire تخرج بالخف، وباغي نديرها لكم بدون هكا، بدون plastique alimentaire هكا direct. شوفوا ديروا شوية تاع عجين وتضغطوا مليح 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 باش يخرج لكم دوك الرشمه هذيك تخرج لكم. ونضغط غاية ومن بعد نخرجها، تخرج بطريقة سهلة، تخرج كاع ما تغبنكمش. هذيكو تقلعوا الطابع وتجبدوا داك بلاستيك، صاي راهي واجدة. شفتوا ما تلصق ما والو. هذيكو الرشمه تخرج سهلة، يجي طري طري طري، ويجي دوب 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 في الفم، ويجي بنين بنين بنين، تاكلي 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 ما تشبعيش، يجي خفيف. شوفوا عاودتكم حبه، ضغطوا مليح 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 باش الحبة تتزير هكا، تجي شاده روحها، تجي شاده la forme نتاعها، وديك الرشمه تبان فيها. نضغط مليح من بعد نزيد نضغط، من نحطها في ال plan de travail تاني نزيد نضغط عليه كيما هكا هكا. شوفوا نحطها ونخرجها، تخرج بالخف زعما بلا ما ديري حتى جهد. شوفوا انا اللي باغي نكملهم ما نديرش plastique alimentaire parce que راني موالفه نخدم به، يخرج لي ما يغبنيش. شوفوا الرشمه كي راهي هنا، ودوك ندير لكم الطريقة الزاوجه وشوفوا الرشمه فيه، وانتم خيروا الطريقة اللي تعجبكم. هنا دهنتها بشوية زيت غير هكا، غير مسحه خفيفة من الفوق تاع زيت باش ما يلصقليش، parce que مانيش دايرة العجينة تريح في الثلاجة، راني نخدم بها direct. هنا هكا نخرج ال pistolet، نخرج الحبة تاع الكاطو. هذا الطابع هذا ال moule ديال كيما تاع ال pistolet، ماشي غاليين بزاف هادو الطوابع، يجو 5 ولا 6 هكا، يجو يتباعو كاع في رحبه. شوفوا بلا plastique alimentaire، شوفوا كي خرج ديك الرشمه خرجت شابه وباينه. هنا الكاطو تاعنا presque راه جاهز. شنو نزيد له؟ شوية توفيا، تبغوا تزيدوا confiture، تبغوا ديروا شوكولا كيما تبغوا، اختيار يبقى لكم. ديك الحفرة زوقوها كيما تبغوا، ديروا فيها مكسرات تاني تجي تاني شكلها شباب، تعملوها بالمكسرات. المهم زوقوها كيما تبغوا. كيما تشوفوا انا درت لها توفيا كراميل كيما هكا. الوصفة تاعنا تقريبا راهي جاهزة. شنو ندير؟ نديرها في les caissettes. شوفوا كي جات، شوفوا دوك نديرها في les caissettes، نديرها شوية brillant alimentaire وتكون جاهزة معانا. بسم الله ما شاء الله، تجي شابه بنينه، جربوها ما تندموش، مليحة surtout في الصيف هذه. كيما تشوفوا معايا شكلها جا روعه. اللي وصلت هذه المرحلة في la vidéo تروح دير لي j'aime لا عجبها la vidéo، وما تنساش تخلي لي تعليق تحت باش يشجعني، وديري abonner باش يوصلك كل جديد. وهي الوصفة تاعنا شوفوا كي جات شابه بزاف، ما نجمش نقطع لكم حبه parce que حساب. شوفوا روعه، يجي يذوب يذوب ذوبان. شنو نقول لكم دروك؟ سلام.